السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. النهاردة هنعمل رز بلبن بطريقة سهلة وحلوة جدا ولذيذ قوي، وهنعمل منه بالقرفة وهنعمل منه بالشوكولاتة، وفي اللي عايزة تسيبيه سادة. هنبقى معانا هنا، انا معايا هنا 2.5 لبن، ومعايا كوبايتين رز فيما يعادل يعني نص كيلو. كده هنا كنت مجهزة المية السخنة، وهحط فيها كوبايتين الرز. كوبايتين الرز على 2.5 لبن. خلاص هبدأ انزل الرز كله كده. اول ما يبدأ يدخل في السوا، هو كده لسه شوية، هستنى عليه شوية. خلاص بعد كده دخل معايا خلاص، يعني خلاص دخل في السوا تماما. يعني هننزل عليه بعد كده باللبن، هنزل عليهم بكمية اللبن كلهم. انا عاملة كمية كبيرة لان ده يوم العائلي. انتي بعد كده تعملي على قدك، يعني لو كوباية لبن هتاخد، قصدي كوباية رز هتاخد معاكي كيلو لبن، يعني كوباية رز على كيلو لبن. خلاص تمام كده. فانا عندي هنا كوبايتين رز، فاستخدمت 2.5 كيلو عشان انا هاخد منهم شويه واعمل فيهم كريم شانتيه معلقه نشا. انا هنا بدات احط السكر. اول ما يبدا يغلي معايا كده خلاص بنزل عليهم بالسكر، على حسب السكر اللي انت عايزاه، على حسب الحاله اللي انت عايزاه. خلاص وبتقعدي تقلبي فيه كده عشان ما يلزقش منك تحت. انا بعد كده هنزل بقى بمعلقه نشا واحده، خلاص، ونص كوبايه كريم شانتيه. هدوبهم في شويه لبن اللي انا كنت شايلاهم. خلاص دي معلقه نشا كبيره، ونص كوبايه من الكريم شانتيه حطيتهم على بعض. وهنزل هنا بيهم هدوبهم على لبن ساقع. خلاص ادوبهم كويس جدا. وبعد كده هنزل بيهم على الرز، وابدا اقلب بقى بسرعه، اقلب كده كتير اول ما احطهم عشان ما يعملش تكتلات معايا. وبعد كده بتبدأ تصبيهم بقى في كوبايات او بولات على حسب ما انت عايزه. انا طبعا عامل معايا كميه كبيره، بس انا يعني صورت لك جزء منه بالشوكولاته وجزء منه بالقرفه. ممكن تزينيه كده، وممكن تسيبيه ساده براحتك، وممكن تحطي له جوز هند، ممكن تحطي له زبيب على حسب ما انت عايزه. حطيت هنا منه بالقرفه، وفي منه اللي عايزه ساده، في منه اللي عايزه بالشوكولاته، يعني حسب ما انت عايزه، على حسب ذوقك وعلى حسب ما انت عايزه ايه. طبعا انا صوص الشوكولاته انا عملته في البيت، هبقى اعمله لكم ان شاء الله مره تاني. وبألف هنا وشفا، يا رب تكون الحلقه عجبتكم. ويا ريت اللي مشتركش في القناه يشترك، ولايك وشير. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.